Ya parto. نسأل الله سبحانه وتعالى له الرحمة وندعو إخواننا أن يدعوا له بالرحمة والمغفرة، وإن شاء الله سبحانه وتعالى يتقبله عنده بالشهداء. دور هكذا اتركوا هكذا زي نعم بعد احتفظوا بالمسافة، لكن لابد نقدم القدام علشان ناخذ المسافة. قدم انتبهوا. لا تمام هذا شيء. كنتم تقدموا تمام. هذا رأس هذا كرأس. نعم. طيب يا اخواني، ان شاء الله سنصلي عليه باذن الله، وندعو اخواننا والمتابعين بالاكثار من الدعاء لاخينا واستاذنا الدكتور تحسين خريسات، الذي له بصمات كبيره على الجاليه المسلمه في بريشيا وايضا على مدينه بريشيا عقود من الزمن، وهو يمارس الطب ويخدم الناس، ما تاخر في اي خدمه تطلب منه، رحمه الله عز وجل عليه. ومن هنا نبلغ تعازينا كجالية مسلمة لأهله، أولا هنا في إيطاليا زوجته وابنيه عمر ودانيا، وأيضا لعائلته في الأردن كل باسمه، ولأهله جميعا في الأردن نعزيهم جميعا، وعزاؤهم عزاؤنا ومصابهم مصابنا، ونحن ما نسيناه، دعونا له وسندعو له، وإن حرمتنا الظروف أن نصلي عليه بجماعات كبيرة وتقييدات منعت حتى عائلته زوجته وابنيه ظروف الحجر الآن أن يحضروا الجنازة وهم مجبرون على ذلك، فإننا لن ننساه أبدا، وسيدعو له المسلمون في مدينة بريشيا وخارجها وفي الأردن أيضا إن شاء الله تبارك وتعالى. سيدعون له ولكل من سبقه من الموتى. وهنا أيضا أريد أن أقول رسالة مهمة، لو اقترب قليلا. أردنا أن نبث هذا البث المباشر لنؤكد لإخواننا في إيطاليا وخارج إيطاليا، في المغرب، في تونس، في الجزائر، في مصر، في الأردن، في باكستان، في كل مكان، أنه ليس صحيحا بأن جثث المسلمين تحرق الذين يصابون بفيروس كورونا. هذا غير صحيح. نحن الآن في المقبرة جهزناه ولم نفرط فيه، كما لم يفرط إخواننا في المدن الأخرى المختلفة في موتاهم، جهزوهم ودفنوهم على ما ينبغي وما يجب بإذن الله تبارك وتعالى. اطمئنوا، لا صحة لأنه يلزم المسلمون بحرق جثثهم، ليس صحيحا. حرق الجثث هنا في أوروبا معروف من زمان لمن يوصي من غير المسلمين، يوصي بعضهم بحرق جثته، أما نحن المسلمين فلا نعرف هذا، والقانون لا يلزم أحدا والحمد لله. فأرجو أن تكون هذه الرسالة واضحة وأن تصل للجميع، لا خوف لا هلع، ولا تصدقوا هذه الإشاعة. جزاكم الله خير. لا تنسوا الدعاء لأستاذنا الدكتور ولكل موتانا أبدا. إذا منعتنا الظروف فلن نتخلى عن الدعاء لهم، سنستمر في الدعاء لهم بإذن الله، أن يرحمهم الله وأن يغفر لهم وأن يجبر مصاب أهليهم وأحبابهم. آخر رسالة ولا أطيل عليكم إخواني وأخواتي، لا تخافوا من الموت. الموت حق سيأتي بكورونا أو بغيرها، لا ينبغي أن تصابوا بالفزع. يعني الدكتور جاء أجله، فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، والأسباب تختلف فقط. فلا تخافوا ولا تحزنوا، وثقوا بربكم تبارك وتعالى، وقووا علاقتكم به، واستمروا بالدعاء والصلاة والتضرع له أن يرفع الله البلاء عن هذه البلاد، عن إيطاليا وعن كل الدنيا إن شاء الله. الآن نصلي عليه بإذن الله تبارك وتعالى 4 تكبيرات كما تعلمون. بعد التكبيرة الأولى قراءة الفاتحة، وبعد الثانية الصلاة الإبراهيمية على النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد الثالثة الدعاء للميت، وبعد الرابعة دعاء قصير لعموم المسلمين، ثم السلام. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رسالة أخرى للمتابعين: نحن نصلي بهذه المسافات لأننا قانونا مجبرون بهذا، وهذا العدد أو المساحة التي سمح بها ولا نستطيع تجاوز ذلك. هذا خاصة لمن يتابع من خارج إيطاليا، من في إيطاليا يعرفون هذا. من يتابع من خارج إيطاليا لا بد من مسافة بهذا، وإلا يعني فالقانون يحظر ويمنع بشدة هذا الشيء. والحمد لله أن صلى عليه عدد كما صلوا على من قبله. وأيضا من أراد أن يصلي عليه صلاة الغائب فليصلي، سواء من أهلنا في الأردن أو الجالية المسلمة هنا في إيطاليا. هو وقبله دفن أخ تونسي أيضا بنفس السبب، وقبل أيام دفن 3 ذكرناهم: أخونا الحاج ماهر مرعي، وأخونا العبوس عباس رحمة الله عليه، وأخت من مقدونيا أيضا. دعونا لهم ونصلي عليهم صلاة الغائب أجمعين كلهم رحمة الله عليهم أجمعين. بارك الله فيكم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. يا رب أجب فيه دعوات إخوانه وأخواته في إيطاليا وخارج إيطاليا. ارفع درجته واعلي شأنه، واكتبه مع الشهداء يا رب العالمين، واكتبه مع الشهداء يا رب العالمين. اللهم احفظه في ولديه، اللهم أصلح حالهم واحمهم واحفظهم، وفي زوجته يا رب العالمين. اللهم ادفع عنها وعن أبنائه هذا الوباء، وعن كل الناس في هذه المدينة وفي كل الدنيا. اللهم إنا نسألك أن تحفظه في أهله من بعده، اللهم احفظه في عائلته هنا وفي الأردن. اللهم اجبر مصابهم، اللهم اكتب لهم، اجمع لهم بين الصبر والأجر، واكتب لهم أجر الصابرين. اللهم اكتب لهم أجر الصابرين، وارحم من سبقه إليك من موتانا يا أرحم الراحمين، واستجب فيهم دعواتنا يا رب العالمين، واجعلهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين. آمين اللهم آمين. عزاءنا مرة أخرى الدكتور تحسين ما نسيناه. قبل أن نبدأ الحظر كانت له محاضرة عن اجتناب فيروس كورونا وتعليمات طبية في المركز الإسلامي الثقافي ببريشة بليلة واحدة. آخر ندوة في المركز سبحان الله قام بها هو. اليوم الثاني أغلقت المساجد. هذه ذكرى لن ننساها له رحمه الله. كان خدوما، كان صاحب بصمات بيضاء وأيادي بيضاء، فلن ننساه أبدا إن شاء الله، ولن ننسى إخوانه. والسلام عليكم وإلى الدفن إن شاء الله. Sheikh, كلمة نعم صحيح أحسن. نعم come ha detto lo Sheikh, noi conosciamo bene il dottor Tahsin, ovviamente è un caro membro della nostra comunità e alhamdulillah, prima di tutto le nostre condoglianze alla sua cara famiglia e a tutti i nostri fratelli giordani, a tutti i nostri fratelli in Italia che stanno soffrendo in questi giorni. Come avete visto abbiamo fatto la preghiera, Salatul Janaza, la preghiera funebre per il nostro fratello, alhamdulillah, e questa è una cosa che ci conforta e che sia di conforto alla sua famiglia, e anche fa capire che pur con le difficoltà la preghiera funebre è attuabile in Italia, è attuabile nelle nostre condizioni, quindi alhamdulillah si è riusciti a pregare. Ci sono notizie che diciamo i corpi dei musulmani vengono presi, portati via, inceneriti, sono tutte ovviamente fake news, notizie false. Abbiamo avuto la grazia di pregare per il nostro fratello Tahsin, il dottore che, come abbiamo detto, è un membro caro alla nostra comunità. Addirittura in realtà l'ultima lezione che c'è stata nel centro prima che venisse chiuso era proprio quella del dottor Tahsin sul coronavirus, e quindi lui come dottore ci diciamo chiariva alcuni aspetti. L'ultima lezione che c'è stata al centro prima che il centro chiudesse del nostro dottor Tahsin. Che Allah Azza wa Jalla lo benedica, che Allah Azza wa Jalla lo accetti, accetti i suoi sforzi, che lo accolga con la sua misericordia, che gli dia tutta la grazia, che gli concede i giardini delle delizie, e che Allah Azza wa Jal accetti le sue opere e dia la forza alla sua famiglia di affrontare questo momento difficile, e a tutti noi di affrontare la sua mancanza e di pazientare. Che Allah Azza wa Jal accetti i nostri sforzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم اخواني. بهذه المناسبة تحياتنا الى جاليتنا في بريشة بخصوص الحضور هنا. ان نحن في المركز الاسلامي قمنا بما يسمى بخلية أزمة بخصوص خدمة الجالية.
وبالتالي المركز الإسلامي الآن أعطى هذه بالتعاون مع السلطات الإذن إلى مجموعة من الأفراد بهذه المناسبة لخدمة الجالية وللتحرك في مشاكلها، ومثل هذه المشاكل مثل الموتى وإلى غير ذلك، فنحن نتحرك هنا بإذن من السلطات، ولذلك الذين حضروا الصلاة هم مأذون لهم من طرف السلطات، حتى لا يقال البعض لماذا حضر هذا ولم يحضر ذاك. ولذلك ندعو إخواننا من له مشكلة يتصل بالمركز الإسلامي ونحن في الخدمة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله. تعرف هنا حتى بس الصورة ننظر النور. نبدأ إن شاء الله. تفضل. سيك إن شاء الله. سيك. بسم الله. نعم يا إخواني. نعم إخواني وأخواتي المشاهدين والمتابعين، ها هو يرحل من دنيانا أستاذنا الدكتور تحسين ويودعنا إلى عالمه الجديد، إلى القبر. هذه قصة الحياة وكلنا إليها سائرون. هذا هو بيتك وبيتي وبيتك وبيتهم أجمعين، وبيتنا. هذه القبور هي بيوتنا المستقبلية، فلنعد لها العدة. الدنيا قصيرة زائلة فانية، الدنيا قصيرة زائلة فانية، فالله الله إخواني وأخواتي. كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا، وكفى أيضا بهذا الفيروس واعظا. مخلوق صغير لا يرى بالعين المجردة ولا بالميكروسكوبات ولا بغيرها، هز العالم كله، بسببه مات الآلاف ويهدد الآلاف. نسأل الله أن يلطف، إنها قدرة إلهية. فالله الله يا إخواني وأخواتي في العودة إلى الله تبارك وتعالى وتذكر الآخرة والاستعداد لها. الدنيا ما أحد سيأخذ منها شيء، سنذهب إليها ما عندنا شيء، لا محفظة نقود ولا بطاقة بنك ولا حساب ولا شيء إلا ما قدمنا من صالحات الأعمال. هذا الذي سيذهب معنا.
ونحسب أن أخانا الدكتور تحسين قد قدم الكثير حقيقة للجالية، للمسجد، للفقراء، للمحتاجين، لغير المسلمين. صديق بريشة، الدكتور صديق بريشة، مسلميها ومسيحييها، ويعالج وهو طبيب من مرضاه كثير من غير المسلمين، محبوب بين الناس. ذهب ما بقي معه إلا ما قدمه، ونحسبه قدم خيرا إن شاء الله تبارك وتعالى. لا تنسوه مرة أخرى من دعواتكم، ولا تنسوا موتانا أجمعين. ولإخواننا من خارج بريشيا ومن خارج إيطاليا لا تخافوا، نحن بخير والحمد لله، وربما الأخبار أكثر من الواقع. إخوانكم وأهلكم هنا بخير بإذن الله. من جاءه الموت فتلك أقدار الله الماضية ستأتي، سواء هنا أو حتى كان في آمن بقاع الدنيا. فإن شاء الله نواصل بالدفن بإذن الله. خليل आज हम इधर कब्रिस्तान में मौजूद हैं मियां मिलान पे। सब साथियों को एक पैगाम देना था, वो ये है कि इस्लामिक सेंटर ने एक एमरजेंसी अस्पताल जो है नॉमिनेट किया हुआ है। किसी भी केस, किसी भी एमरजेंसी में, पोस्टिंग में हम लोग इधर मौजूद हैं। इसके अलावा जो शेख साहब ने बताया कि यहाँ पे हालात इस किस्म के हैं कि आप लोग जो फिक्र ना करें और ये अपनी डेड बॉडी अपने मुल्क में लेके जाने के लिए परेशानी ना करें। जो एमरजेंसी नाफज है, एमरजेंसी में हमारे पास कोई ऐसी पॉसिबिलिटी नहीं है कि हम डेड बॉडी को अपने भाइयों को या दूसरे अपने मुल्क में लेके जा सकें। एक बात। दूसरी बात ये जो मैसेज घूम रहा है कि पाकिस्तान मुसलमान भाइयों की लाशों को जलाया जा रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है, ये फेक न्यूज़ है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें पॉसिबिलिटी दी है, कौम ने हमारे साथ बहुत तावन कर रहे हैं और हम जो है ये जनाजा और सारा सिस्टम जो भी हमारा मस्जिद लिहाज से बनता है हम उसको पूरा कर रहे हैं। और जो सेफ्टी के लिहाज से जो चीज़ें हमें क्या रखना पड़ती हैं उसके लिए ज़रूरी है और हमें क्या रखना भी चाहिए। हालात जैसे हैं, पहनने की ज़रूरत नहीं है, परेशानी की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ यह है कि हमारे एज ए मुसलमान हमारे लिए दोनों तरफ ही बख्शिश नजरी है कि अगर खुदा ना खास्ता हमारे भाई बहुत होते हैं तो हमारा जो है सीधा बशारत है, तो हमारे लिए शहादत का मर्तबा है। खुदा ना खास्ता तो हमारे लिए वो कोई और है कि हमारे भाइयों के फैमिली के लिए ऐसे हालात होते हैं। उम्मीद है कि हालात हो जाएंगे और अल्लाह हमारे भाइयों से याद करेगा। ये फैमिली जो है वो बाहर से इफेक्टिव है, वो फैमिली घरों में मौजूद है। हमारे जो इस्लामिक सेंटर के जिम्मेदार हैं, जो एमरजेंसी स्पॉट है, वो आके इधर उन्होंने जनाजा की और तदफीन कर रहे हैं। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। طارق طارق يا شباب لو اثنين ينسحبوا لان احنا زايدين عليه. زايدين على تخاف هم يبعثوا لنا البوليس. الطياره بتاع كنترول. انسحب بنتك وزيد واحد معه. كم باقي واحد؟ الله يجزيك خير حق الجماعة. خير.